هذا جهاز الضباب اللي توفر عند ماريو للشلالات، يجيك بهذا الكرتون. طبعا هذا الحديد مو البلاستيك، يجيك بطول wire تقريبا 1.5 متر. هذا يفيد للي عندهم نباتات داخليه، للي عندهم ديكورات داخلية او جوا الدرج، اي مكان انت يكون عندك بيه ديكور وما عندك بيه تيار هواء قوي. بنفس الوقت هذا باقل من دقيقة راح يولد لك هاي كمية البخار. لاحظ هاي كمية البخار اللي تتولد باقل من دقيقه، لانه هذا الاصلي ال steel مو البلاستيك. للمعلومات، هذا بدون ضمان، سعره 20,000 ويا التوصيل 25,000. ومتوفر عندي كل التفاصيل الخاصة بالشلالات، المصبات متوفر عندي، القوسي والانسيابي متوفر عندي، النوزلات، ومتوفر عندي كذلك الإنارات مال ال nozzle. لاحظ بأقل من دقيقة يصير عندك كمية الضباب وأبخرة المي الخاصة بهذا الجهاز.